اهلا بحضراتكم مره تانية. اخبار الرياضه دلوقتي هنروح لمنى، وبالتاكيد فوز منتخبنا امبارح على جزر القمر متصدر هذه الاخبار الرياضيه، لكن منى بالتاكيد عندها تفاصيل اكتر. اتفضلي منى. ليك يا شاذلي، فعلا الخبر هو الخبر الأهم وهو الخبر المتصدر. الفوز على منتخب جزر القمر بنتيجة 4-0 في اللقاء اللي جمع منتخب مصر على استاد القاهرة ضمن مباريات الجولة الأخيرة للتصفيات المؤهلة لأمم أفريقيا في الكاميرون. بالنتيجة دي اتصدر منتخبنا الوطني المركز الأول برصيد 12 نقطة، وجزر القمر بنتيجة 9 نقاط. الحاجة اللطيفة اللي حصلت في المباراة أو الجدير بالذكر ان نقدر نقول ان في عوده للتهديف للكابتن محمد صلاح. اخر جول او اخر هدف دولي كان جابه في ختام دور المجموعات في بطوله افريقيا 2019، وكده هو رجع تاني. ونقدر كمان نقول ان وصل رصيده في الاهداف الدوليه ل 45 هدف، وترتيبه وتصنيفه في الهدافين المصريين اتغير. تعدى الكابتن شاذلي اللي كان واخد المركز الثاني، هو دلوقتي بقى في المركز الثاني. كابتن شاذلي رصيده 44 هدف وماشي بخطى ثابته ناحيه الهداف التاريخي حسام حسن صاحب ال 76 هدف. خلينا بقى نروح للمنتخب الأولمبي بقيادة شوقي غريب اللي خلص معسكره المفتوح بالأمس ضمن الأجندة الدولية لشهر مارس على الملاعب الفرعية لاستاد القاهرة ضمن برنامج الإعداد لأولمبياد طوكيو اللي هتنطلق في شهر يوليو اللي جاي. بعثة فريق الكرة بالنادي الأهلي هتسافر السودان بكرة على متن طيارة خاصة لمواجهة فريق المريخ السوداني في بطولة دوري أبطال أفريقيا، وده بعد ما خاض الأهلي تدريباته اليومية على ملعب التتش امبارح، وهيستمر كمان في تدريباته قبل ما يتحرك لمطار القاهرة للسفر. المنتخب الإماراتي حقق فوز كاسح على المنتخب الهندي بنتيجة 6-1 في المواجهة الودية اللي جمعت بينهم في دبي عشان الاستعداد للتصفيات المشتركة المؤهلة لنهائيات كأس العالم 2022 ونهائيات كأس آسيا 2023. والمنتخب الكويتي اتعادل مع المنتخب اللبناني بنتيجة 1-1 في اللقاء الودي اللي جمعهم على ملعب الشرطة في دبي ضمن الاستعداد للمنتخبين للتصفيات الآسيوية المشتركة المؤهلة لنهائيات كأس العالم وكأس آسيا. والاتحاد البولندي لكرة القدم أعلن غياب روبرت ليفاندوفسكي مهاجم المنتخب وفريق بايرن ميونخ الألماني عن مواجهة إنجلترا اللي جاية في الجولة رقم 3 في تصفيات كأس العالم، وده بعد ما أصيب في ركبته اليمين. ومنتخب المكسيك والمنتخب الهندوراسي كملوا عقد المتأهلين لدورة الألعاب الأولمبية أولمبياد طوكيو بعد ما نجح المكسيك إنه يفوز على منتخب كندا بنتيجة 2-0، ومنتخب هندوراس فاز على الولايات المتحدة بنتيجة 2-1. دي كانت آخر أخبارنا الرياضية. هرجع تاني لشاذلي وجمانة، عندهم كلام كتير أكتر عن الرياضة، خلينا نرجع لهم. اتفضل يا شاذلي واتفضل يا جمانة. شكرا جزيلا ليك يا منى.